السلام عليكم. نعتبر بعض الناس اللي كانوا يقولوا لك اللي جمعية من العلماء المسلمين أن ريان أفوار مع 54. درتكم فيديو على العربي التبسي الله يرحمه. اليوم نديركم إن شاء الله على محمد خير الدين بسكري مش بيسي باش ما نطولش. محمد خير الدين الفرفار البسكري قال لك ولد محمد خير الدين في شهر ديسمبر سنة 1902 ميلادي ببلدة فرفار بواحة الزبانة ببسكرة من أبي يدعي خير الدين بن محمد أبي جملي، وأم هي الحجة الزهراء بنت المغربي. ونشأ مع 4 إخوة ولد بعده، واهتم والده بتربيته وتربية إخوته تربية دينية إسلامية، فغرس في نفوسهم حب الفضيلة وتعود أداء الصلوات في أوقاتها وتعلم القرآن الكريم. وعندما حفظ القرآن العظيم ارتحل في طلب العلم إلى قسنطينة، وانضم إلى المسجد الأربعين شريفا وتعلم فيه النحو والفقه على الشيخ طه بو زقوطة الذي اشتغل فيه بالإمامة والتدريس، وهو أحد علماء قسنطينة. وفي سنة 1918 هاجر إلى تونس وأقام في زيتونة 7 سنوات، حصل بعدها على شهادة التطويع وذلك في سنة 1925. وقبل أن ينهي تعليمه بتونس بعام في سنة 1924 توفي والده. فيقول عن ذلك: عدت إلى الجزائر، يعني هو اللي قال خير الدين محمد، عدت إلى الجزائر في عام 1925، وكان والدي رحمه الله قد توفي في أواخر عام 1924 عن عمره لم يتجاوز 49 عاما. الترجمة يتجاوز 49 عاما. فألقيت نفسي أمام وضع جديد كان لازما علي أن أواجهه وأن أتحمل فيه المسؤولية كاملة. فقمت بتربية إخوتي وتوجيههم التوجيه السليم، وحافظت على ما تركه والدي من ثروة الأملاك الفلاحية والتجارية، واجتهدت في العمل على تنميتها وتنظيمها معهم. هنا مع الجمعية العلماء المسلمين كان للشيخ دورا بارزا فو بيان كوتي صوتي. كان للشيخ دورا بارزا إلى جانب علماء الجمعية، فهو من المؤسسين الأوائل الجمعية، حيث حضر اجتماع الرواد عام 1928 ميلادي مع الشيخ عبد الحميد بن باديس والشيخ محمد البشير الإبراهيمي والشيخ مبارك ميلي والشيخ طيب العقبي والشيخ العربي التونسي والشيخ سعيد الزهري. وكانت أول مسؤوليات كلفه بها الشيخ عبد الحميد بن باديس هو الوعظ والإرشاد في منطقة فرفار وضواحيها، يعني في بسكرة. ومنذ تأسيس الجمعية إلى غاية حل نفسها عام 1956 تولى عدة وظائف ومسؤوليات، من بينها عين كعضو مستشار في الجمعية الثاني للجمعية عام 1932 عاما لها. عين كعضو في اللجنة التنفيذية للمؤتمر الإسلامي عام 1936 ميلادي. تولى تسيير جمعية إعانة الفقراء ببسكرة إلى جانب الدكتور سعدان. عين كاتب عام لمدرسة الإخاء للتربية والتعليم ببسكرة عام 1931. تولى نيابة رئاسة الجمعية للعلماء في عهد الثاني من 1946 إلى 1956 إلى جانب الشيخ العربي تبسي الله يرحمه. تولى نيابة إدارة معهد ابن باديس بقسنطينة الذي تأسس سنة 1947 ميلادي. ترأس لجنة التعليم التي كانت تشرف على المدرسة وتنظيم شؤونها. تولى منصب أمين مال الجمعية بعد وفاة الشيخ مبارك ميلي. كان عضوا مؤسسا في جبهة الدفاع عن الحرية واحترامها التي تأسست في أوت 1951 ومعه الشيخ العربي التبسي، وقد شارك باسم الجمعية العلماء إلى جانب اتجاهات أخرى. أنا نقول الصح مع الثورة المباركة، وحين انطلقت ثورة التحرير وقف وبينكوتي خوتي. وحين انطلقت الثورة التحريرية وقف أمام تلاميذ معهد ابن باديس، وقف مع تلاميذ معهد ابن باديس وأساتذته محرضا على الدخول في خضم الجهاد السياسي والعسكري
فبدأ بنفسه وأخذ يعمل في ميدان جبهة التحرير الوطني مع قادتها، ومما مارسه من الوظائف والمسؤوليات أثناء الثورة. اسمعوا لهذا واش كانت المسؤوليات اللي مدوه له وقت الثورة. عين كممثل لجبهة التحرير الوطني في المغرب، شارك في مؤتمر طنجة المنعقد من 27-30 أبريل 1958 إلى جانب فرحات عباس، عبد الحفيظ بوصوف، عبد الحميد المهري، أحمد فرانسيس وأحمد بومنجن. عين كعضو بمجلس الوطني للثورة. سمعتوا؟ بعد الاستقلال، ومن تقلدهم المناصب بعد الاستقلال، عين نائب بأول مجلس وطني جزائري مستقل من 1962 إلى 1964. شارك في أول مجلس إسلامي أعلى في الجزائر سنة 1966 وعين كعضو فيه. عين كرئيس شرفي لجمعية علماء المسلمين الجزائرية. الناس راهم يقولوا لك جمعية علماء المسلمين، حوسوا على الناس هذو اللي كانوا في الجمعية، تلقاهم الناس ما يهضروش عليهم كما هذا. أنا تفاصيل جامي سمعت واحد نظر على الناس تاع اليوتيوب، أنا جامي سمعت هذا محمد خير الدين بسكري. نجيو لهنا نلقاو السيد وحين انطلقت الثورة التحريرية وقف أمام تلاميذ معهد ابن باديس وأساتذته محرضا. كيفاش؟ شوفوا المناصب ديجا اللي قلدها في جمعية علماء المسلمين، شوفوا لا كونفيونس اللي عطى عليه ابن باديس، ومن بعد شوفوا واش من المناصب اللي قلدها في الثورة، محرضا على الدخول فيها، خضام الجهاد السياسي والعسكري. وبدأ بنفسه وأخذ يعمل في ميادين جبهة التحرير الوطني مع قادتها. كان يخدم مع قادة جبهة التحرير الوطني، كانش من البعيد، نو، كان مقربين. عين كممثل جبهة التحرير الوطني في المغرب، شارك في مؤتمر طنجة، قد مع من فرحات عباس، عبد الحفيظ بوصوف، عبد الحميد المهري، أحمد فرانسيس وأحمد بومنجي. عين كعضو بمجلس الوطني للثورة الجزائرية. دونك جو بونس لازم الناس تروح تحول شوية على الناس اللي كانوا في جمعية العلماء المسلمين. إن شاء الله غدوة نزيد نجيب لكم واحد من الناس اللي كانوا في جمعية العلماء المسلمين. إن شاء الله بدناكم بحاجة. السلام عليكم.